تقول المهنة وراثة عن أبويا وجدي وسيدي. من أيام الهجرة تقول فتحنا المحل من سنة 1950. وتقول أنا إلي من سنة 73 قاعد في المحل بعد ما توفى أبويا وأخويا كان في المحل. أنا ماسك المحل من سنة 73. كانت تقول الدكان هذه يشتري فيها 4 أنفار يعني يصلحوا بابور، ويوعد الواحد بعد يومين 3 يجي ياخذ بابوره مش على طول. البابور حاجة تراثية، في ناس يعني بيحبوا يستعملوا البابور. تلاقي اللي بيقول لك ناره أحمى بحبه قاعد يشتغل وهو قاعد. المرأة الكبيرة بتحب تستعمل وهي قاعدة، غير البنات اليوم. البنات اليوم بدهم الحاجات المريحة، بس هذول البنات النسوان زمان بحبوا قاعد هم قاعدات يشتغلوا. في ناس بقول لي بحب انام مع صوت البابور، يعني شباب بقول لي بحب انام مع صوت البابور، بشغل البابور عشان انام على صوت. يعني مش كل الناس واحد. بس في الشتاء، ما في الصيف ببطل بيستعملوش بابير، بس في الشتاء بتلاقيه بدور على البابور زي احمى بدفي الحمام او بدفي عليه يعني. الشغله كانت زمان، يعني كانت زمان الشغل ما يلحقش الشغل اليوم زي اليوم. الشغل رايق يعني، بس يعني هات الشغل على الهواء فصل الدنيا شتاء ممكن حاجه خفيفه. ما بالنسبه للشغل، الشغل بينعدم تقريبا معدوم.